وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فكنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع الصالحين فأثابهم الله وقال لنا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر لا تحرموا طيبات ما أحل الله ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا ما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون لا يأذنكم لكم إيمان ولكن يأخذكم بما عهدتم الإيمان فكفر لهم طعام عشرة مساكين من أوسط طعامهم وأهلهم كسوتهم تحرير رقبة ومن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفار الإيمان إذا حلف لكم فالإيمان كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الليل عن الصلاة فهل أنتم منتهون وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فاعلموا على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا بالصالحات جناح فيما باعوا إذا تركوا آباءهم الصالحين ثم اتقوا الله واتقوا وأحسنوا الله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله شيئا من الصيد تنالوا أيديكم ورماحكم على الله يخافوا بالغيب من عذاب بعد ذلك فلهم عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم تنصرون ومن قتله متعمدا فجزاء ما قتل من النعم يحيى به وعذابكم خالدا فإذا وقعت على الكفار واربع مساكين أو عذاب ذلك يوم يذيق طالب عفى الله عما سلف ومن عاد ويتقي الله منه والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامها متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر فلا تنفرنا واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للنبي والشهر الحرام الهدي والقلائد كذلك جعل الله يعلم في السماوات والأرض والله كل شيء عليم. يعلم الله الشديد العقاب الله الرحيم. ما على الرسول إلا بلاغه الله يعلم ما يكتبونه لا يستلقى بالطيب والأعجاب الخبير فاتقوا الله يا يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن طلبت نفسكم وإن سألوا عنها حين يسأل رسولكم رحمة الله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا فيها كافرين. ما جعل الله حين لا سائل ولا مسجد ولا حرم إلا الذين كفروا على الله لا يقلون. وإذا كان الدعاء على ما الله وإذا رسول صلى الله ما وجدت عليه آباءنا ولو كان آباءنا لا يعلم شيئا ولا يهتدي يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم ولا يهتدي الله مرجعكم جميعا وينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة إذا حضر أحدكم الموت حين المسيح فإذا يعلم منكم وقال من غير من غرق بالله أصابتكم مصيبة الموت تحتسونكم بعد ثلاثة فيضيبان بالله إن ارتضى نشتري ثمن ولو كان ذا ولا ناموا شهادة الله إلا الآثمين. فإن عثروا على أنهم استحقا إثما فأخرجوا وقامهما من الذي استحق عليهم الأولياء يقسمان من إلى شهادة عن شهادتهما ومعتقدنا إن إذن من الظالمين. ذلك أن الشهادة على بابه أو قدرة إيمان وعلى وتوفاهم رسوله الله لا يأتيهم الفاسقين. يوم يجمع الله الرسول فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك تعلم الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى ذلك والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير وتخطف فيه وتطير اليمن وتخرج الأكمه والأبرص والسمين وتخطف إذ كفرت بني إسرائيل على عجلة من البينات قال الذين كفروا هذا إلا الشخص المبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا برسلي قالوا ربنا واشهد أننا مسلمون. قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأمر لها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم الله ربنا وأنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا بيننا وأهلنا ويتبين وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله ينزل عليكم من يكون
فعدل من بين أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين وإذ قال يا عيسى ابن مريم أأنت قلت تتخذني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يقول لي أن أقول وليس لي بهذه كنت قلته فكذلك تعلم في نفسي ولا أعلم في نفسي إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي كنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت رقيب علي على كل شيء شهيد إن يعذبك فإن عباد والنبي فإنك أنت ما الذي قال الله هذا يبين لكم صدق يسلكون من النار نازل تحقيرا أن صلى أبدا رضي الله عنه عن ذلك الفوز العظيم لله في السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير الحمد لله الذي خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذي يكون بربهم عنهم والذي خلق الجن ثم قضى اجلا مسمى عندكم وانتم تمترون وهو الله السماوات والارض يعلم سركم ويعلم لما تكون وتقي من يد رب العالمين وما من يد رب الا كان عنه ورضي فقد كذبوا بنبي لما جاءهم الرسول يحييهم الله ما كان من الساجدين لم يكن ولم يكن قبله لم يكن من بعد ما كنتم ارسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الارض ولكن من الرب وانشأنا من عدم آخرين ولو نزلنا عليك إذا لمسوك بيدين قالوا الذين كفروا هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل علينا ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلنا ملكا لجعلنا رجلا ولبسنا فيما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحق الذين استهزئوا ما كانوا به يستهزئون قل سيروا الذين كنتم فكان عنكم كثيرا وما السماوات والارض الا يتبع على عرش الرحمن ليجمعنكم الى قيامه لا اله الذين خسروا انفسهم لا يؤمنون ولولا ما كان الليل النهار والسميع العليم وغير الله يطيب وليجعل في السماوات والارض ويطيعون لا يطيعون ولا بلسنا ولا بلسنا من المشركين قل اني اخاف عصيت بعذاب يوم عظيم من يصرف عنه يوم فقد رحمه ولا تفوزوا به وإن يمسك الله بما كاشف له إلا هو من يستغفر ولا يشرك قدير وهو القادر عباده والحكيم الخبير الذين كفروا لو شرك به دينكم وأوحي هذا قرار من به ولم إنكم تشهدون أن الله تعالى إقرارا قل لا أشهد أن هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين كفروا يعرفونهم ويعرفون أبناءهم الذين خلقهم فصوصوا لا يؤمنون ومن خلقهم ومن افترى على عباده الكذب بهذه إنه لا يطالب عليهم ونحشر جميعا نقول الذين اشركوا من شركائهم الذين كنتم تزعمون ثم هم تقولون من قالوا والله ربنا ما كنا مشركين فكذبوا على عبده وضل عنهم كان تدعون منهم من يستمع ويجعل على عبده يقينا يمسكوه وفي اداء ابرارا وإن يرون الآية إذا يجادلون يقول الذين كفروا هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه يدعون يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ كذبوا على الآيات ذلك لننزل على الذين بآياتنا ونكون من المؤمنين فنبذل ما كانوا من قبل تركوا العابد ما نهوا عنه لكاذبون وقالوا إن إلا يأتي الدنيا وما ننفعكم ولو نرى إذ كنتم على رب ليس هذا بأمر ولو قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون قد خسر الذين كفروا بلقاء إذا جاءت الساعة بغتة قالوا حسبنا لا فرقنا في يوم وأبصارنا وإنا لا أعيا إلى السماء يدعون وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو الدار الآخرة كيف يمكن أن تعقلون قد نعلم أنه يحيى الذي يكون بينهم لا يؤمنون ولكن الظالمون بآيات الله يجحدون ولا تكذب رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا حتى أتاهم نصرنا ولا نبذل لكلمات الله قد جاءنا بين المرسلين وإن كان لكم علينا الإعراض إن استطعت أن ترضى الذي وجهنا من السماء وتكلم يا وإن الله وجمعهم عن عذاب لا تكون من الجاهلين إنما يستجيب الذين يسمعون والمرتجع بعضهم ثم إليه يرجعون وقالوا لولا أرسل إليه رحمه الله قالوا إليه أسرائيل لكن أكثر لا يعلمون وما دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمرنا فأطرفت من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا يصمون وكذبوا لما يشاء يضلون يشاء على صراط مستقيم قل أرأيتم أعطاكم يغلبكم الساعة غير الله تدعون من دون صالح أو تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون وإذا أوتوا السماء فسبسلوا وضيقوا وشيطان ما كانوا يعملون
فلما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب الشيطان فأخرجناهم وأخذناهم فإذا هم يبصرون في عذاب الذين ظلموا الحمد لله رب العالمين قل أرأيتم خلق السمع والأبصار ورفضنا على عبد المدينة غير شيء به انظر كيف نصرف الله إليهم وهم يحجبون قل أرأيتم ذاك عذاب الله قل أرأيتم ذاك عذاب الله وأصدق الجهر فالحي ولقد كذبوا الله وما ترسلوا سيئا لم يشرك المجرمين فمن آمن وأصلح فلا نريد ولا يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يحشرون عن عذاب يحزنون قل لا أقول عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم ملك إن أتبع إلا ما إليك قل هل يستوي الأعمى والبصير ولا فترون الذي خلق من الشر ولا يستطيع العلم ولا يستطيع الذين يعلمون في الغداة والعشي يريدون وجهها ما على الإنسان من شيء ومن سبسر بشيء وإذا جاء الذين يجادلون سلام عليك تكبر ما رحمة من عمل ومن هذا لما قال قل إن كنتم عملا الذين يقولون بالله فإذا تابعوا هواءهم فالغلط وما أنا المهتدين قل لا بل بما عمل الصالحين من فضل الله يقص صدره بالباسطين والنعيم والصالحين إلى قضي الأمر بالبر الله أعلم بالظالمين وعنده فاقر لا يعلم غيبه ويعلم قرب البحر ورقب لا يعلم ورحمة بالعباد لا يعلم الذي يتأتى به وهو الذي فاقر لا يعلم جاهل ما يبعث به الوراجات ثم إليه مرجع ثم ينبئكم ما كنتم تعملون وهو القائل بعباده فيبشر والحفظ حتى إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا ولا يفرقكم ألا له ما صار الحاسبين قل من يذكر ما بفرق يدعوكم وترعبهم إليها جميعا من الشجر قل الله الذي منها ولكرك ما نشرك قل هو القادر على أن يبعث عنكم عذابا فبكم تحت أرجلكم ويلبسكم شيعا بعض بعضا وانظر كيف نصرف الله يعلم واستقروا واستعلموا وإذا رأينا الذين يكون في آياتنا أعرضوا وعيوا في حديث غيره وإما ينزغنك الشيطان فلا تعرض عن ربكم الظالمين مع علة من حساب شيء ولا يذكر على عتقهم وذلك لترتقينه لعلم له وهو يبني ولكن ينظر صدر من تستطيع ولا شفيع وينهى عن عدل عليك أولئك الذين رسل لو شراب الحميم وعذاب أليم بما كانوا يكذبون قل أنعوذ بالله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أنفسنا بعد هذا فقد استهزأ الشياطين الجيران له أسرار يدعونه إلى الهدى ويهده الله والهدى ذلك اتبعك قل إنه الله والهدى والهدى العالمين وأقيموا الصلاة واتقوه هو الذي يشاء والذي خلق السماوات والأرض بالحق ويقول قوله الحق وله الحكم ويبين القصور على الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير وإذ قال ربك يملك آثار فاستغفر رسولنا الذي يراك ولا يؤمن ونادى يريد إبراهيم خلق السماوات الذي يكون من المؤمنين فلما جاء عليه الليل وراك وقال هذا فلما فلما فأخذنا فيه فلما شكر قال هل أخبرنا ما قال الذي يهديه رب لا أكونن من الضالين ولما رأى الأمر قال هذا فلما قال الذي يهديه لا أكونن من الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا فلما قال يا إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض وما أنا من المشركين وحاجته قال حاجوني بالله قد هدان ولا أخاف أن يشركون به إلا يشاء شيئا وسع ربي لشيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف أشرك ولا أخاف من وجهت إليه ما نزل عليه سلطانا ويخرج بينهم بالملك الأمر إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك هم وهم مهتدون وتلك حجتنا غيب على المنبر يريد مشايخ ووهبنا له الحكم ويقول الذين لا يؤمنون من قبل من ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس وابن الصالحين وإسماعيل واليسع والعيسى ورسلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم وأجمعين وهديناهم صراطا مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده والوجه الأحق عما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب يؤمنون وإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها بل ليسوا بها كافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين وما خلق الله حق قدره إذ تعلم ولا بشر شيء من الكتاب بآيات الله نورا وهدى للذين جعلوا قرارا يتلونها وتخطون كثيرا وعلم ما علمكم ولا باب كل وذر في خوفهم للعلم وهذا كتاب مبارك ورسول كل بين يديه بالبر والقرار والآخرين الذين على صراط حافظون ومن أطاع ممن ترى على الله فقال أوحي إليه ولم يوحى إليه شيء وقال رسول ما قال الله والملائكة يخرجون صدقوا ويؤمنون على ربهم تقولون بما كنتم تقولون ويخرجون من آياته يستكبرون ولقد خشينا ما خلقناكم أول مرة وتركناكم وراء ظهوركم ما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنكم شركاء لقد تقطع بينكم والله عما كنتم تزعمون إن الله خالق الحب والنبات يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ذلك فكان لكم غالبا للسماء وجعل الليل سكنا والشمس والقمر ربنا ذلك هو العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في البحر فصل الليالي يعلمون وهو الذي أنشأ من نفس واحدة مستقلا مستودعا فصل الليالي يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء فخرجنا من بعد عبر الشمس ونزل من الخضر من الجبل وحب ربك وأن العلم من جنات عن نور ما نشتبه غير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعم إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجنة خلقوا وخلقوا بنين وبنات بالعلم سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض أما يكون له ولد له صاحبا ولا يملك شيء كل شيء على ذلك لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبده على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار ويدرك الأبصار ولم يكن خلق الجاه بصائر من ربكم والأبصار وينفسه ويعم عباده ما نعلم فيه وكذلك نرسل الآيات ليقولوا درس ويبنيه لقوم يعلمون اتبع ما أوحي إليك من ربك إلى أنه وأعرض عن شيء ورب الله شركا وجعل عما نذيرا وما نعلم به ولا تسأل الذين يؤمنون بالله ويسألوا الله عنهم بغير علم ذلك ذكرنا لكم عن عمل ما يرجع ما كان يعملون وأقسموا بالله جهد أيمانهم جاءهم ويقيمون يقولون لا يعلم الله ويشركون الله إذا لا يؤمنون ونرى الذين تتوصلون كما لم يؤمنوا يوم القيامة ونذرهم بطغيانهم يعمهون